بسم الله، معكم على المباشر مع الثلوج المتساقطة الكثيرة. الله أكبر، الله أكبر، ظلمت. شوفوا معي الثلوج الكثيفة، الله أكبر، دائما مع الثلوج دائما. شوفوا هنا كله تغطت الأرض، هيا ها هو الثلج، ثلوج كثيفة كثيفة كثيفة. شوف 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 شوف. تفرجوا على الثلوج، الدنيا كلها بيضاء. شوف شوف شوف، هذا وقته، الوقت نتاعو. نعم نعم، في الغابة كيف دايرة، هاد البيوت راهم بعاد على بعضياتهم، كل واحد عنده الحديقة نتاعو، عنده space ديالو، عنده الوسع ديالو. كاين الثلوج راه مباشر، هكا تشوفوا، ها هي. الله اكبر، شوف تغطات الارض في الساعة هذه، راه يلاه بدا واقيلا هذه ساعة ولا نص ساعة، راه تقريبا ما كملتش ساعة. ها هي الثلوج، الثلوج، الثلوج البيضاء وقويه، زعما ماشي خفيفة، راه كيحد ناقة والطريق. فانا عندي نقدر نخرج نمشي نوريكم الطريق، نقية الملحة مرمية فوق الاراضي، فوق الطرقات، وناقيه كل شيء، كلشي راه منقي. لا لا لا، كينزل بزاف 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 بزاف. عندي صندالتي على برا، وهذوك حوايجي لا كيدير دقائق كاين. شفت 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 السماء، شوف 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 كيف تغطات بالثلوج، تبارك الله ما شاء الله. شوف إذا مع الثلوج مرة أخرى كما دائما، هاد الضو فين راه مشعول، وها نتوما تشوفوا كما تشوفوا المرة الثانية عاوتاني الناس راه تلعب هذوك الحيوانات وليداتها. شوف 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 الثلج يبانو في الظلام، ايوا يا سبحان الله، كل ما ندير شي تصوير كيتصوروا يجيو الناس. اذا شوفوا شوفوا كلشي كلشي، بيوت الثلوج راها مباشرة، انتم على المباشر. ايوا شوف معايا الدنيا ظلامت، هي راها 5 تاع العشية، غادي بصح ندير واحد كاران، غنمشي نسجلو لكم، ندير واحد شوية كاران نديرها في الفران، ونديرو معاهم شي حويجات. شفتو الثلوج، شوف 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 شوف، تبارك الله ما شاء الله. دابا هادشي راه نازل، خاصنا نرميو شوية د الملحة حدا الباب، لان هذا يدير الانزلاق، الا ما درتولهش هادشي راه كينزل بحال بزاف الكثرة، يعني دوك الناس راهم يتمشاو فيه هما كيعجبهم الثلج، عجبهم الثلوج وهذاك الشيء. نعم ها البيت، ها شوفوا المسافة نتاعو قداش راها، شوف راه يضرب ليا في الوجه. ها شفتو شفتو، والسما كي راها غائمه، سلام راه ينزل منها ثلوج كثيرة كثيرة كثيرة. ها شوف ها شوف، ثلوج كثيرة كتنزل. ها التليفون ديالي ما بقاش يقدر يهز يتحمل. إذن ونخليكم في امان الله، وغادي نزيد لكم فيديوهات اخرى ان شاء الله مع هذا الفيديو. يا It's snowing, it's snowing too much, it's snow too much, too much. الله يرفق بنا وصافي، اللهم امين.